هذا راش ديري؟ كنقاد رفيس. هذه ديال الورقة. ليت الصهد هذا، الله بتكون شي حاجة خفيفة ياك. الرفيسه والحلبه الثومه، ماكله خفيفة. هو مسكين مغط بلدي. هات بنادم ياكل شي حاجة خفيفة. الصهد هذا، السمن يتبارك، الحلبة ديال بوعز العطار، الثومه، السمن الحيل، ويطويط البلدي داكشي. بابا باش كدير؟ تناكل في الرفيسه اليوم، الحال سخون 45 في الحرارة، وتناكل في الرفيسه الدجاج البلدي، السمن الحي، المساخن ديال بوعز العطار، الحلبة ديال العلوه. تيتبسس بوحدو. واخا كوبي.